قال لك هذه صورني هذه. ايه الاخضر قال لكم راني اليوم في الصويقه، واليوم راه بارد الحال. قال لك راني هذا نهار الصور هذا. هذا نهار الصور. اي روح افتح عليه، افتح عليك. دمر كيما دار ثلج. افتح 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 الله يفتح عليك. ايه خريده زينة مو قريبه، بصح هذه اللي كاين وخلاص. اذا كانت تبدو غبعد. اذا كانت تبدو غبعد. تبدو يا ترى هذه. اسمع اسمع، قبل ما تفتح واحد ساعة ما تفتح. كاش 24 ساعة ولا قدام. تحدى اي واحد في القطر الجزائري 58 ولاية عنده وحده كيما هذه يفتح كامل. الله يبارك خيرات. لا لا مش على جدية، النوع المحرك. Turbo essence turbo. Essence turbo الله يبارك. هاي ورا اللي عنده R18 هذه في التيربو، ولا اللي عنده ما كانش تربح فينا. جدالات صافيين، دقادق، الزقايق، كلش فيها الله. وينه اللي عنده وحده خوت هذه تيربو في الجزائر؟ اروح لي يعطينا الرقم. عيطنا التليفون. 06 67 67 25 25 92 92 41. 41. سكر سكر سكر. عيطوا عليه. R18 فيها turbo essence gaz turbo. هاي gaz turbo. ايه هاي عمر راسك يا زوال. هذه راه في السويقه هنا، وهذه سويقه تاع الشلفه. هذه الخريدات عندكم الاخضر راه قال لكم راه كتني البرد. اودينا خويا. واش الله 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 الله. ندير القشبيه.